علوان بتخبط على الباب كأنك حكومة. مين اللي قتل عمي يا ريس بكري؟ بيجي جاي على الصبح تسمعني كلام الماسخ ده؟ مش عرفني باللي قتل عمك. حد قال لك اني مباحث؟ المباحث بتقول كلامي خربت المخ. ومن ميتة بندخل الحكومة وسطينا؟ دول غرضهم يقفلوا قضية والسلام. أنا متلخبط وعايز أفهم. بيجي سايب شغلك وأكل عيشك وداير ورا الحكومة تسمع من ده ومن ده. دي حاج ربيع بيه يقول إنك طري ومش كده. هو صح إن ربيع بيه هو اللي ورا قتل عمي؟ أنا ماليش صالح بالكلام ده. كملنا وأكل عيالي الله يرضى عليك. أنا عاوز أعرف الحقيقة يا مرات عمي. الحقيقة لا هتقدم ولا هتأخر. بص يا ولدي، اللي راح راح، وعمك بيجي كوم تراب، وانا ما حلتش غير العيالين، عايزه اوكلهم واشربهم وعيشهم بعيد عن المشاكل. ومين اللي اداك حته الارض دي؟ الارض دي ارضي، حجي وحج ولادي. حجهم؟ حجهم من ايه؟ انا عمي ما كانش حلته غير جرتين شرك مع ابوي وباع نصيبه كمان. انت عايز ايه علوان دلوك؟ حته الارض دي ربيع بيديها لك تمن دم عمي. يا مري هملني يا ولدي، احب على يدك. ايه اللي فكرك بينا دلوقت؟ قفل خشمك بحته ارض وفلوس صح؟ وانا اقول بيشغلني ليه دلوقت؟ بيجي عشان يخرسنا يا كمان. دم عمي ما هيروحش هدر يا مرات عمي. بلاش يا علوان، بلاش، ما انتش جده. يا الواد علوان قال كده؟ كانه اتجنى ربيع بيه. لو انت الصادق، الواد الحكومه غسلت مخه وهي قصده تخليه يشك فيا عشان يجي يواجهني ونقع في بعض ويطلع بأي دليل يخص حكاية عمران دي. عشان كده مرضتش أتصرف قبل ما أجيلك. تحب؟ لا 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 لا، علوان رجلنا وهيفضل رجلنا. دي الحاجة الوحيدة اللي تفركش الخيال اللي بيحاولوا ينصبوها لي. عشان كده هملني وراح على مرت عمه عشان يسألها، ودي ولية كبيرة وخرفانة ممكن تقول أي حاجة. يبقى لازم أنا أشوفه جواه. تحب نجيبه هنا؟ لا لا، أنا اللي لازم أنا أروح له. أطلع غير خلقات وأجيلك. بلاش يا ربيع. هو إيه اللي بلاش يا زهيرة؟ بلاش تروح لعنوان لحد عنده، خليه هو اللي يجيلك. عنوان عيل طايش ويده خفيفة على الزناد ما هيفكرش. خايفة عليا صح يا زهيرة؟ لو ما خفتش عليك أنت هخاف على مين؟ مالك يا زهير الخنبة جمال قلبك كده اليومين دول؟ أنا قلبي مش مطمن، وبقيت مش طايقة البلد باللي فيها، ولا طايقة ريحة الموت اللي بتطل علينا من كل جهة. حب على يدك يا ربيع، بعد بينا عن هنا. بالذمة مش عيب مرت ربيع الضوء كبير الجزيرة كلها تقول كده؟ محدش كبير على الموت يا ربيع. العمر واحد ورب واحد يا زهير. وبعدين مش ربيع الضوء اللي اتكنب بيته ويهرب زي العيال. خليها على الله، ما تخافيش يا دراجة.